في البرازيل خرجت ماريا إدواردا، شابة عمرها 21 عاماً، في رحلة مغامرة كان يفترض أن تتحول إلى ذكرى جميلة، لكن على جسر يعرف باسم جسر الهيكل العظمي في مدينة ليميرا، وقبل قفزة من ارتفاع نحو 40 متراً وقعت الكارثة. بحسب الشرطة والشهود، أطلقت ماريا في قفزة بنجي جامبينج من دون أن يكون حبل الأمان مثبتاً بها أصلاً. الأكثر إيلاما أنها كانت تحمل كاميرا وتوثق اللحظة بنفسها قبل أن يصرخ الموجودون: الحبل، الحبل! ثوان فقط وسقطت أمام عيني خطيبها. انهار الشاب من الصدمة، فيما فتحت الشرطة البرازيلية تحقيقا، وتم توقيف عدد من المنظمين لمعرفة كيف تحولت مغامرة قصيرة إلى موت مباشر بسبب خطأ لا يغتفر.